أسعد الله صباحكم أحبة الكرام ويعطيكم ألف عافية. فمع فن الميكانيك اليوم عندنا كيا سيرنكو، بدنا نقوم بعملية تغيير البواجي. نشوف خطوة خطوة كيف عملية تغيير البواجي بكل سهولة ويسر، وإن شاء الله يكون هذا الفيديو مفيد للجميع. طبعا هذه كيا 6 سلندر. البواجي عادة بتكون في المنطقة الخلفية. في عندنا هنا هذا الغطاء بنشيله، غطاء بلاستيكي سهل بنشيله بنحطه على جنب. وهنا زي ما احنا شايفين في عندنا 3 بواجي، 1 2 3 بواجي في الأمام. وفي المنطقة الخلفية هنا تحت الثلاجة، هذه الثلاجة بالضبط تحتها بالضبط في هنا 3 بواجي أيضا هي اللي بدنا نصلها. فلذلك راح نضطر انه نفك جميع الاجزاء اللي مرتبطة بالثلاجة كاملة والبراغي اللي فيها، ونشوف البواجي ونغيرها بكل سهولة. طبعا هذا اللي هو الثورتل، مجرى الهواء او الهواء اللي بيروح على الماكينة، فلازم كله كمان نفكه. في هنا 3 تثبت ب3 مسامير أو قطع بلاستيكية، هي بنشيلها بعد ما نفكها وبنحطها برضو. الآن بدنا نقوم بعملية فك هاي اللي هي حق الفلتر الهواء. فأول شيء نقدر احنا نفكها كاملة او نفكها بشكل مجزأ يعني، لكن انا الافضل احنا نفكها بشكل كامل. ممكن برضه افك من هنا البطارية وازيحها، او افك الجزء فقط هذا اللي مرتبط في الثلاجة. فنحاول انه اول نشيل الفيش حق حساس الهواء، نحطه على جنب هنا. واهم شيء يكون فيه شغل مرتب وتحفظ انت ايش الاجزاء اللي قاعد تفك فيها. هذه تيجي قطعتين ممكن تنفك على شكل قطعتين اللي مرتبطة بالفلتر، كابينة الفلتر، وهذه اللي مرتبطة بالثورتل. في هنا كمان مربط على فوهة الهواء اللي داخل على الثورتل، ايش بسموها، كبك ولا ايش بسموها بالضبط، في حسب. ممكن احنا برضو نشيل الفلتر الهواء. طبعا مشكلة في التصوير لاني انا حشتغل بايدي، ما حد معاي، بس انه احاول قدر الامكان اني طيب المسألة هاي حوقف شوي الفيديو وافك هاي الاجزاء. بتنفك كاملة، اما عندك ممكن نفكها من البراغي الرئيسية كاملة، يا انا برغي وانا برغي، او ان نفك فقط الهوزات اللي مرتبطة من هذه. خلينا ان نفكها، مش راح تغلبك كثير يعني، بموضوع فكها سهل. فحترك شوي الفيديو وارجع لكم ان شاء الله. طبعا احبابي هنا فكيناها من الهوز، سحبناها سحب وظل مرتبط فيها الهوز اللي بيروح على الماكينة. ممكن هذا من الكليبس اللي موجودة هنا نفكه، هذه الكليبس، او نتركه على جنب. اذا شفنا راح يعيقنا راح نفكه، او بنفكه من هاي الكليبس الثانية. راح نجرب نفكه من الكليبس ونحطه على جنب. طبعا الفلتر لما طلعته انا بكون في المكان تبعه، على ما يظهر لي انه معدوم نهائيا، فلازم انه نغيره ان شاء الله. وهذا هو الثرتل
شايف نظيف. أنا ممكن برضو نعمل عليه شوية تنظيفات. فالآن إحنا راح نكمل شغلنا في هذا، نزيحه على جنب كامل أفضل ونرجعه إن شاء الله. تمام. والأحباب زي ما انتم شايفين فكينا هذا البرغي، فكينا 2 اللهان. طيب والآن راح نفك هذه كلها كاملة ونفك الإسلاك اللي حواليها. فهذه شغلات يعني بديهية، إذا في شيء ميجر حفخبركم فيه. فاحنا خلينا بس عشان أنا بصور بكاميرا واحدة. بعدين حنفك الثلاجة كاملة. اوكي. البراغي طبعا هاي البراغي اللي هي في الماكينة 1 2، هاي الثالث راح افكه. حطيتهم هون عليهم بس نكون ايش الله يهم. والكبار هذول الواحد هون اللي هن هذا اللي فوق 1 2، هاي هن طوال هون. طبعا يا شباب فكينا جميع البراغي المحيطة بالثلاجة. طبعا في برغي كمان صمولة تحت هذه او برغي قلت تحت فتحة الثرتل في واحد، وفي واحد مربوط في الهوز تبع المكيف حق المكيف الخلفي، هذا هو اللي مبين عليكم. وفي واحد صعب هنا تحت هذه كبير 15 فكنا. الآن الثلاجة زي ما انتم شايفين، الآن بعد ما فكنا كل الأجزاء، هسه الثلاجة بنطلعها، بدنا بس نزيحها بشكل محترم. ايوه، ما بدنا ان ايش نلوث اي شيء. نجيب كلينكس بنسكر فتحات الزيت حتى ما يجي عليهم اي غبار او شيء. ماشي الحال. هذا مهمة جدا شباب. بنشوف طبعا بعد ما ازيحها هنشوف كيف من جوا. هاي البواجي بينت 3 زي ما انتم شايفين. الحين بس عملية فكها وتغيير البواجي، بنرجع كل شيء زي ما كان. اوكي. طبعا يا شباب فكينا البواجي، وهاي شكل البوجية، يعني هي محروقة لكن يعني فيها لسه حياة. شايفين البن الصغير لسه يعني في أمل فيها. بس مع ذلك ما أدري إذا واضحة كذا، يمكن أوضح. شايف في مسافة الجاب، هذا هو اللي يخلي عملية التشغيل. طبعا جبنا بواجي جداد أصلية، هذه هي البواجي الأصلية زي ما انتم شايفين. طبعا هذه إلكترونية، ما في فرق واجد، تقريبا نفس الفكرة، بس هاي إلكترونية. يعني حاول انك تغير بواجي اصلية، حتى لانه شفت عملية فك الثلاجة مكلف يعني وصعب، ياخذ وقت، تكون الامور واضحة انه البواجي ركب اصلي. طبعا عملية شد البواجي ما يكون عنيف لغاية ما هي تنتهي لوحدها، يعني هي الشد مش كويس الزيادة. من بعد ما ركبنا البواجي بنرجع الكويلات كل حسب موقعه كويس، نتأكد انه ركبت بشكل صحيح. مهم جدا لانك انت حتسكر وبعدين ما فيش طريق رجعة الا تفك كل شيء بعدين. make sure that everything fixed well. اوكي. الان بس بدنا نركب البراغي ونفك نغير البواجي الامامية او نغطي ونفك الامامية، نغطي الامامية.
أحبابي شدينا الكويلات على البواجي، بس بشكل جنتل زي ما قلنا، ما تشد بعنف، دائما لا تستعمل عنف. الآن نحاول ننظف شوية من مداخل الهواء على الماكينة، نحاول قدر الإمكان بحذر طبعا ما يدخل غبار أو شيء.